حمدا لربنا الخريب الغافر الذنب المجيب لكل تائب منيب لوجل وندم حمدا لربنا الخريب الغافر الذنب المجيب لكل تائب منيب لوجل وندم مصليا على الحبيب منغزنا من العيوب وآله ذوي الخلوب وصحب أهل الكرم هذا وإني يا كريم حاسن وجان ومليم وزودع وخديم سترين وأمم هذا وإني يا كريم حاسن وجان ومليم وزودع وخديم سترين وأمم فليغفرن كل ذنوب أنشفن كل عيوب ولسرن كل عيوب ثم لكل مسلم وليفتح باب الخيور أنسان باب الشرور ونجني من الغرور بسلوك سواء الخميم وأولني هنا الهدى وخدني فينا الردى وكفاني الردى وليجد بعصمي لك في روعته مزعبرا من السنوب لكي يفارق عيوب توخني عليك من وجهت وجهي يا سماد لك وابتقي الرشاد منك بجاه المهتمات سبب كل نسم علي أفضل الصلاة وآلي ذوي الصلات مع ثيابي صغات جميع المحسمين يا بر يا ذا المنن نظرك كل زمني وكل فتن عني وكل نقم إني عبيد يا جليل غمر بليد وذليل ذنبي كثير وثقيل وأنت ذو تكرم وكن ولي يا أبد ولا تزل يا سماد وتكفي كل ذي أسد عن انتهاك ورمي وكن معيني ولا تزل وكيلا موئلا لي وخني للغلا ولا تزل مكرمي وافتح علي يا علي فتى يكيني الحكيم وبلك النهج الخويم بجائز التقدم بالمصطفى الهادي الأمين وهو الشفيع المذنبين وهو المكرم المكين وهو خطيب الأمم عليه أفضل الصلاة أبي بها خير الصلاة أتاه رافق سواه ذوي الهدى والهمم وآله وصحبه من بعد تعليم بي أكون ذا
مقتدا بي في عملي وشيمي وسلمني يا سلام مما يجر للملام ولتكفني شر الكلام وشر عين النسمي وآية وعرب وأجنبي وسالم ومذنب وسيديا وسلمي زلل صوبة الأمور لي وسائل المرور ولتكفني كل دور عن جالبات النخم بك إلهي أستعين فنجني من اللئيم وحزبي مناسين وكل ذي تعلم بك إلهي أستعين فنجني من اللئيم وحزبي مناسين وكل ذي تعزم ونقي قلبي من شكور ومن فرن ومن فول وساخرا لي الملوك وكل باق مجرم ودلني يا ربي على الذي اخترت لي وبالنبي غنيا وفي جميع سخمي أنت سفري أنت غدا وتري فنجني من غرري ونجي كل مسلم ونجني من ندى وتعيدين المختفي بلا تكلف جلي بتصرفي في كونك المنبهم جلي بتعدبي بيكفي كل نسبي جلي بتخلبي بفيدك المعلم بيوم ذكر الحكيم مع الحديث يا كريم وجعل حافظ الفهيم لغامد مقتتم بيوم ذكر الحكيم مع الحديث يا كريم وجعل حافظ الفهيم لغامد مقتتم يا من يجود بالنول قبل جداء وسؤال جد بالذي في دلال ويولي ممين وساقرا لي الرجيم والنفس يا بر رحيم وجر يقينا مستديم يقودني للقيم وسقرا لي الرجيم والنفس يا برئيم وجر يقينا مستديم يقودني للقيم وأعرني بالاهتداء ونجني من اهتداء وبلغني المدى بلطفك المعمم وعازما عند الملا شاني وابن الملا وارفع مقامي للعلا كالنار فوق العلم وكن معينا يا معين لكل من ليعين
ومناني فازرع يا ذا النقم إني عليك يا علي قصدت ذا توكلي فجد بغير عملي لي وثبت قدمي ونجني من مللي واشف جميع مللي وطهرنك الكليم من درن وظلم وسيرني ذا خدا وسيرني ذا خدا وسيرني المتيم سواد الأحزم أن يصرفن البدع أتورى متبعا وجعت قرارا زودا وسرغا شيمي ولا تزل قائدني رفقا وكن راعيني ولا تكن شاغلني عنك بجمع النعم يا رب جد بعصمتي وبارك في نعمتي وعزمن قسمتي لديك يا ذا القسم وكن دليلي على سنة غير من على وقل زمامي للعلا هدى ذوي تكرمي أنت رجائي يا سماد أنت ابتدائي أنت انتهائي يا فراد يا ذا البقاء والقدم أشكي شكاي يا كريم وربك يا رحيم أجب دعائي يا عليم يا مخرجي من عدمي بك إلهي أعنني عن الورى ودلني بك عليك يا عني لا تهدني لأرمي خبي وعيبي أحرجا عمي وعمي فرجا بجددا المن أجا بالفضل يا ذا الكرم هب لي إلهي من لبي دون عنا ونسبي وكل عتبي من إلي ينتمي واتى إلهي كل ما يوقع موزما وليكن متمما تقصير شكر النعم وكل ما لي ينتمي من نزر أو منتزم فاجعله يا ذا الكرم نورا لذي تعلم فبل لعبدك الذي لم يزل ذاك وزي سواد في جبتي بعدك يا ذا الدم واضرب إليك قلبا ولا تزل محبا وأوتان وزبا فإنه ذو ندم وتكفي كل ردى واملا فؤاد ودا وفي الناس مودا أزوزنا المحتمي يا من إذا ما قلت كن لأي ما أمر يكن مجيب دعوة يكن بجائز تقدمي أجب دعائي يا مجيب واغفر ذنوبي يا قريب واغفر لكل من ينيب بالمصطفى المعظم وصليا وسلما
عدد أرض وسماء علي من عزما ومن إليه ينتمي وصليا وسلما عدد أرض وسماء علي من عزما ومن إليه ينتمي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke Serigne Abdul Hakim Mbacké.